كده إيه؟ هو مين وفين؟ انا جيت اهو يا جدعان ولا بيفرق حد معانا بنعمل اللي على هوانا الكف عندنا كسبانة معلش مش قصدي اهانة ولا ما تلجش في الكتر عشان ما جدش تتقدر لازم تشوفنا وتتوتر حتى لو انت المتصدر مش هو ده ده مش هما دول دول طب هما فين فين طب احنا فوق فوق مش هو ده ده مش هما دول دول طب هما فين فين طب احنا فوق فوق اوعى تخيب من فضلك يا شقيق حرقك ومدفيك جايبك ومودّيك اخو قرصان ما تقولش ابطال شفتش غير اطفال هديكوا السلسال وميمو شوت في جونكو بيتسلى سهل فشخ كلكو كباب حلة تفتش مين يا زميلي ده انا مجلخ ودع الحديدة وانا مسلح محبوب زي البجرامي على طول مزعل اخصامي خدت اللقطة من حرامي فلوس كتيرة في انتظاري وما تقولش يا زميلي اصل الحلا بتجيلي ولا حد بيشغلني ولا حد في تفكيري مش هو ده ده مش هما دول دول طب هما فين فين طب احنا فوق فوق مش هو ده ده مش هما دول دول طب هما فين فين طب احنا فوق فوق مش شايفين حد منكو خالص انا وعناب مش بنحتاج مرجانس قول للشباب اني ميمو قارس كبس بنزينو مش دايس فرامل احنا بفضل الله وانتو معلم عاه العبد لله بيمشي على هواه بتلكوا بتزيتوا واللي على البيت ده سيكوا ومش شايف حد فيكوا واللي فيكوا انا هاكي يا اسطى العرض لسه ساري ميمو مكيش لسه شاري خبرة تقولش اني استشاري بلعب بالكلام اتاري لو انت شايل مني حلل وطمني لو اللي بالي بالك هتحول للمبي مش هو ده ده مش هما دول دول طب هما فين فين طب احنا فوق فوق مش هو ده ده مش هما دول دول طب هما فين فين طب احنا فوق فوق